السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كما كتشوفوني اليوم، قلت زعما ان شاء الله بغيت ن partager معكم الجلابه كيفاش، المهم كيفاش la finition ديالها، كيفاش كملتها وديك الشيء. وبغيت ان شاء الله نشارك معكم الرشمه بالنسبة للناس بزاف اللي طلبوا مني الرشمه، وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. قبل ما نشارك معكم هذيك الرشمه ديال ديك الجليبه، ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد القفيطنات ديال بنيتات الصغار ديال 27. المهم ماشي غادي نخدمهم انا، ولكن غير ديال شي وحده نيت مولات الجلابه وبغات نرشمهم لها، وقالت لي قلبي لي على شي رشيمه اللي ساهله وتجي مع داك البنيتات الصغيورين وديك الشيء. المهم قلت ضروري ن partager معاكم. المهم انا رشمت فيها، راني من الصباح وانا كنرشم فيها وديك الشيء، ولكن بقات لي شي حاجه، قلت ن partager معكم الرشمه ون partager معكم كل شيء. بالنسبة شنو شديت جوج قفيطنات. هذا قفيطن ديال بنيته، هانتوما غير صغيور ديال بنيته ديال 5 سنين ولا 4 سنين هكا. المهم اختاريت لهم مع هادو بني اخواتات، اختاريت لهم نفس الرشمه. وهذا ديال بنيته الكبيبره، هانتوما انا نهز لكم التليفون. هذا يمكن عندها 10 سنين، هاد البنيته هذه عندها 10 سنين. المهم الرشمه هي هذه، هانتوما الشي راه غير بيدي، هذه صغرت لها وهذه كبرت لها شويه. المهم بالنسبة للرشمه قالت لي انا ديري اللي بغيتي. جيت انا كان عندي هذا ال patron هذا، المهم اختاريت لها هذا الرشمه هذه، هزيت لها. المهم انا الرشمه اللي درت لهاد البنيتات هادو هي هاد الرشيمه هذه وهاد الرشمه هذه هكا، وهزيت منهم وكنصايب. المهم هاد الشيء اللي كاين، هانتوما الرشمه شوفوا كيفاش دايره. ماشي بالضرورة انكم غتلقاو الرشمه فيها طوق صافي راه غادي ترشموا على الطوق نيشان، لا بالعكس، كتكون غير رشمه عادية وانتم كتبقاو هذا تبدلوا فيها، ديروها في الطوق، في الكمام، في اي بلاصه. المهم ها هي الرشمه هي هذه. المهم هي هذه الرشمه، حتى الا بغات شي وحده الرشمه ها هي، ما عنديش مشكل، ها هي الرشمه. المهم كيفاش انا رشمتها؟ بالنسبة هذا الثوب، هانتوما الثوب ديال المبره، شوفوا هذا راه ال qualité ديال المبره ديال الحرير. هاد المبره راه غالي، كدير 700 درهم للمتر. هانتوما هذه احسن مبره، ها حرير نازله نازله بزاف. بالنسبة هاد الثوب هذا راه la qualité ديال المبره ديال الحرير احسن حاجه. ولكن مثلا دابا مثلا هاد المبره ما يمكنليش نرشمها مثلا من هاد الثوب. donc على هاد الشيء انا بغيت ن partager معكم كيفاش رشمت. هانتوما انا رشمتها بال voile، هانتوما رشمت بال voile. دابا انا صوبت البنيته هكا الصغيوره، شوفوا كيفاش جات، والكبيبره هانتوما كبرتها شويه، يعني راه باين الفرق، ويعني بلا ما درت لا بفوتوكوبي لا والو، غير بيدينا عينينا ميزاننا كنبقاو نقادو في الرشمه صافي. ودابا هادي غادي ديرها مولاتها غير بالتنبات، ماشي بالطرز ولا شي حاجه. donc انا غير رشمتهم لها، ما نخدمهم لهاش، تعطيهم لشي وحده غادي تخدمهم لها. donc هادو هما الطويقات، donc كنزولوهم ها هما. بالنسبة للكمام فهادو الكميمات ديال البنيته الصغيرة وهادو الكميمات ديال البنت الكبيره. donc بغاتهم هي باش يجي داكشي غير خفيف ودغيا تسالى. هذه الرشمه ديال الكمام غنديروهم لها هنا في الوسط هكا، هذه غنديروهم في الوسط ديال الكم. دابا هذه ديال البنت الكبيره، وبالنسبة للصغيره شوفوا صغرتها، ماشي صغرتها ولكن درت لها غير رشمه ال forme ديالها وصافي، ما نفس القياس ديال الرشمه. هذه درتها صغيرة شوية والاخرى هكا كبيره. وبالنسبة للمضمات نكحزهم لكم شوية. بالنسبة للمضمات فالبنيته الصغيرة درت لها هذه، والبنيته الكبيرة درت لها هذه. يعني هادشي كامل كله غادي يجي تنبات. هانتوما بالنسبة هانتوما الرشمه اللي بغات تستافد منها فماشي مشكل. هانتوما هذه الرشمه ديال البنيته الكبيرة المضمه، هذه الرشمه ديال البنيته الصغيرة، هذا la manche ديال البنيته ديال 5 سنين، هذا la manche ديال البنيته ديال 10 سنين. donc وخلاص الشيء الاخر هانتوما راكم شفتوه، والرشمه راني بينتها لكم قبيله. وبالنسبة حاجة وحده اخرى بغيت نوريها لكم هي هذا الشيء هذا. فانا صوبت شي حاجة اللي هي جديدة، صوبت هادو مثلا اللي بغاتهم وهذا نصيفطهم لها، اللي بغات تاخذهم فانا مستعدة نصيفط لها. اما بالنسبة لهاد البراسليات فين وصلت بهم، فها نتوما درت بالجديد هادو اللي كيتصاوبوا بهاد الخريصات هادو. هانتوما شوفوا هادي. المهم اللي بغاتهم تواصل معايا، انا ان شاء الله غادي ندير نمره اخرى ديال اليوتيوب ان شاء الله، اللي بغاتهم تواصل معايا راه كنبيعهم. ودرت هذا جديد، ودرت هذا حتى هو بهاد الخريصه هادي، ومخدوم بالسلك، ماشي داك اللي كيتجبد، هذا راه ماشي داك اللي كيتجبد، وهذا حتى هو مخدومين هكا هانتوما. وهذا هاد اللون هذا واعر زوين خطير هاد اللون هانتوما. وكاين هذا، وكاين هذا عاوتاني هذا بديك الخيط، كاين هاد الشكل هذا، وكاينه هادي عوينه. المهم بالنسبة هادو اللي بغاتهم انا نقول لهم الاثمنه، نقول لكم الاثمنه بحال دابا اللي بغاتهم تواصل معايا، وبحال دابا اما نصيفط لها الا كانت هنا قريبه حدايا في فاس، لا بغات تشريهم فانا مستعدة نبيعهم لها. المهم هادشي اللي كاين، هادشي اللي درت. المهم جداد هما هادو. الرشمه الناس اللي رغبوني فيها عليها، وكاينين اللي صيفطوا لي في الواتساب، وكاينين اللي في الكومونتيرات قالوا لي ضروري خصني نبارطاجي معاهم الرشمه. بالنسبة للكم ها نتوما شوفوا كيفاش جا مخدوم، وها نتوما تشوفوا كيفاش جا، وها هو كيفاش جا ما مخدومش. يعني بالنسبة للرشمه اللي بغاتها ها هي، فما عليها صافي غير تسكريني صافي، وها الكم عندها صافي، ها هو كامل، ها هو الكم كامل. وبالنسبة للجهة ديال الطوق فها هي، هذه مازال ما نكمل لها ال voile، عاد غادي نبداه ان شاء الله. يلا كيفاش بديتو داك النهار معاكم في الاخر وجلست كملت الكم. وبالنسبة للجهة الاخرى شوفوا كيفاش كتجي. المهم مازال غادي نفينيها مزيان، نفينيها مزيان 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 ان شاء الله، وغادي نبارطاجيها معاكم كاملة مقاده نيت في نفس الفيديو، غنكملها معاكم في نفس الفيديو. Says the